كيتوالي ميم لي جون داكير سي دي زالجيريا لو فال دروا لوجمون دونك ولا ذكرتي كيستاهلنا ذوي اللوجمون هاد قد ما عرفت نقول السنات دونك اوندينيغ بلي نسرسد ديك البروغرام لنا بلي انا ريفيزيا لا ليست اللي ديمينوي ذاك يقفو دونك كاين يتوالي تيلي اشاك فوا لي زاد دي تلحق لي لا بي سي الوغ كو لي دوطا ريجيون سنتصوت نتاعها دونك كوني اون فا ايسي دو ريفيزيا كل لا ليست اللي ديمينوي اما لي فوف اما ذويدوك زميرنا راه ان شاء الله اون فا فير une liste globale اكو يوقفوا اكثر ما ينس تيفوز تلما تزلمات دونك ثاكير دونك هذا اني نسعى ان ندير ولا لي زادمينستراسيون ندير نقرب لادمينستراسيون غو سيتويان الوغ كو العبد باغ اكزومبل هذا حد يخدم ليكستري ديسونس الا قاتي تلما لا فيل هذه كوفرير نكون لنا دايا الا قد ندي دي زونتين ادمينستراتيف شاك كارتي قلنا بتي بو ايلواني في لا فيل الا قاس شي طوح وموا دي لاحق شويه نسعى ذا غنيه ولا يعني لي جون قد ما على شابيتر لي جون وكذا لا جونيس سبور دونك لا لي جون مساكين بور لا براتيك سبورتيف ذيني سنيور نطاس دونك طال نتوالي المونكا كي لنا كذا كي يقبو ما يقارن نقلا لونسيون 4 لي صال 5 لي صال الوغ كو نكون غادي نتوالي غير دي فكره aucune salle n'a été réalisée à ce jour. ثلاثة كيلا فوتا كيتقربي لي جونا كيقرافو مثلا كسد قيمة كنية ارثورا aucune trace. Donc نكوني ند on va relancer le projet les constructions des salles pour le sport les aires de jeu et les jeunes. أو chaque quartier سنخمن aire de jeu يورا شي مشطاح. أما ذي القرآن غير مشطاح كيف. دونك نسعى ذا غنية نقدم الشابيتر ولا الترونسبور يعني ابريد اكيد يتوالي هذا كيقرا فوق قليل ذاك شاك جور زكير ذاك كبري ذاك مرض زرداري كارتينا تكشمر الوغ كو ميم لي كليراج بوبليك سور ميلا ضفت سي شعل لو راستيك روحك فردان قلعنا كويس صافي طري لونطون كميت نخدم جوسكو جور دو جور دوي دوير كان كلافي نخدم كان تلمس نهضر شي طاح في الفلاح نناد بلي اني اللي كنت فلاحن فلاحي قال لهم باغ اكزومبل سورتو لا ريجيون قال لنا ويدي لي زيلفور لا نوينات نكون راني اللي كنت نسن سكرا وغوري سعان نغا بروبليم يسعان غدا في ثمان سن ومن زمرز ندناوي العيب هذيك قال لهم بيان بلاصي ضغنا ذي لينا دنسن كنا قلا غيدسن داغن اولي ورداكيا اتجرم دوكا لهم كيف كاود ديك رودلين بوتيتر ما الا كريت سوغ داسني ويثما تتكملن ويعطيكم الصحه. اكن سلام نتوشي داك محسوب لي دومان سوا كولتورال سوسيال سبورتيف جوناس كولتورال ونتسارو كيفاين لان نكونيها لا ليست جريط نودماوني جديدا لا عمر يدن في لي زيليكسيون اشهر يدن في ديك التاكير باسكو جانا دولاونا اما ستالله 15 سنه ورسال ذا شوك شونجي نخبو اللي كتب لا كونسيونسنا اكتجل خيم خامن ونتحالي كرا الخيم خامنا غنكسل كسرايرنا اما كيكروري غري نشوف غاون دينيا الشونجمون كي دي ساسارا كان دي ساسارا كان لي زيليكسيون كي اي شونجمون دو ساد دي وكان نخمم شونجمون خبو كي نو ساد دي وكنا نخدم ودنوسالا هو كنا نسفكني ودمونا ابري ما نعدى وتساف مراذي هناك لا ميري خاطر نكوني نوساتي هو كنا نخدم ذا شو وزمير انا نشونجي خويا كي نخدم نرياليزي البروجينا ما تبدل مراذي يدنا ما كتعاون مرا ما تخيم بيان سور كخام نود 23 نوفمبر وتروحوا ما تفوتي ويدي تفوتينا كنفنن كرا كمدان كان دويدا كايك تفوتين الغاشيني كان يدي توغالين يدي تيلا شونجمون جاما ديلي شونجمون 15 سنه عدات سيني مام بيرسون يدي توغالين توجور البلوكاج يتيلي نكوني دنوس كاون دينير 23 نوفمبر روحوا تفوتي فوتيو ثافا نوس ندمرها نود نوسالا ونبرومي الحوايج ونزمير نخدم البروغرام نا اسنيت نخدم نزرى بلي كنخدم ايوا شو
اكو لي كونديدا كلينكلا اللي سنا سي دي جون كومبيتون وسندال خدمن سنيانسن وتروحنا لوين نيغان ودوسنا لا بليكاطونيشين لا غاديين الفيزينا بوست لا باس بهم خدمناكم صغار باش نتخمى غاينا ثواكي وين وسير درام باش يدوسي بور ان شونجمون سيسو ان شاء الله تعلمنا سي لوكازيون تروا فوا ودينا كنصح مرات والله العظيم ما ندير سي لوكازيون كي بريزونت والله ما فعندك 62 يعدد بالمفت كان مسكين الله غالب c'est cette occasion pour changer. Il faut profiter de l'occasion. Mais il faut qu'on ait l'occasion à Kabo. ناجي كان كلي قلنا يوغا البير هذه يوغا الاكثر باسكو دي صغار كيتباع باش تبرومير ساعه بروغرام كي تراسي صريغ شو كنا نعرفو سعينا لنا صريغ وين الوغ سي با لا بين او تقدر الهضور فهمت اللي كيوسير كابن مجاهد كاني ولاي بلاد المجاهدين اقول لك الكونسير ناسيونال اللي اقبو يا كيا نافوك نسعي نقبو نسعي ذريم الله يبارك نكاداوي غير ساون سي لو سالي كما نداوي حاضر ولاو كي كان الخيون ذاك وديني وين نساعد دي بروجي نساعد دي كروب بروجي نخدم ماشي ديولا كي تزرع زرع مكولاش زرع كان اكزامبل ودي كرم زريغ شارخ المكونيا اذا تراسك البروغرام نو باسكو واقي يشوفك العباد باقي يشوف غير فوق باسكو شايليس يروح يشوف وسيف سوا سيهن سوا ذاكيا نكونيا بور ديفي للديش ديفي وين السوق وين انا فوق ان شاء الله ما يبغى ربي يغطيش النحو ما يبغى ربي باسكو وشو نكياو ديري شوط تحبونا فوق نكيب نفي تكوين كابن خلاط تما كيخلاطهم ويدقوا ورا وين نقويهم وسير داخل مع شونجمون وكيف وتقبو بس ونتزوقو وساعات الخدمة سي سون راه خدمة قبو لا شي وحدة خدمة كانوا تدرس ليه كي حوايج صحابو خويا كاس نقفل سنية شاك زمان ما يزكم 4 5 لعيبة 30 غرام ما نعدى هذا pour un bureau pour les jeunes sortis avec grand un bureau qui est ouvert tout le temps H24 باش تروحن كي غتريحن الرجال نروح للخارج شحال اللي جاتو اللي قارن كنا نروح ماريتان كنا كي حوايج غير جالو النيفو تاع قبوه ساعه الله يبارك لا زون ساعه ونتكري لي بوست الطرافاي ساعه كلشي باسكو كدير فيها هذا كاع عدان ومازال دوالن كروي موا يا تبروفيتي من لوكازيون دو سانتيك تاكيا 62 ثورة il faut profiter de l'occasion il faut profiter باش نشوف قبو تيسول والله قبو اللي غتشبع دون 50 ما يبارك السلام عليكم